شوفك من بعيد.
قول حاشا انا عمي خليني بلا هوا حامل اللواء بجودك الضوى والنعيم عليك ضايع كافي ترجع الخيام بيدك الدواء والنصر بدك اوه يا كافي موقفك عظيم ثابت اليقين نوري يعتري اوه يا كافي وارث العلوم بحر الخصوم والشهامة فيه اوه يا كافي حشاشة بعد ما بالشريعة فرت الرجال ترى المدلدلة سكنة قلبها بعد ما جيت مسرورة من الحال تشوفك من بعيد تقول حاشا يرجع الخيام في ذاك الدواء والنصر بيديك او يا كافر موقفك عظيم ثابت اليقين نور يعتلي او يا كافر وارث العلوم بحر الخصوم والشهامة فيه آه يا كافر آه يا كافر بعد آه يا كافر آه يا عباس يفني الضالب ورغوي صفوفا علي هالقربة ما يبايع مثلها الضاغط وخيري خايف ظالمي بحاطه اه فيني انرسمت حبك هدمت يسري في قلبي واحمسك عيش الدين علمت وكل القيم وسط الضمير وقلت كتبت احسن في عمر وسماتي ايه انا بفتح احلامي وحياتي احلى بالموت وش يعني مماتي ايه اذا الاحسن كانت بحياتي والطاغية صارت بشاشة بدون
فاشفع دمعك يا كل هالمصيبه ووصي لزينب سامح يا خويا اذا سلبوه وصارت سليمه دمعه العين صارت للحسين والوينه منها اسمعها عالي يصرخ يا عباس حالك شعب لي ظهري كسرته والقلب صالي صرخ صرخه هزت قلوب الطواغي والكتاب عباس بدروس البطولة صاح ما عاش اللي يمنعني إذا جيت أفنيها الظالم تتبعثر فلولة صرخة رباها علي من جوحة البيت وفخري يوم البيت تظهر رجولة هذا من نسل الطهر رقال والي الحسين وموتي أكثر من أنوده شايل العباس شايل العباس سيفه ونصفوف خرج عزمه على عجيبه خايف الموت ويصرخ بصوت بين الميادين بس العصيبه شايل العباس سيفه ونصفوف خرج عزمه على عجيبه خايف الموت ويصرخ بصوت بين الميادين هز العصيبة بين الميادين